بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم إنا جعلناها فتنة للظالمين إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. بعد أن ذكر الله تبارك وتعالى متاع أهل الجنة وأنهم في جنات النعيم على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون، هذا خمرهم خمر الجنة. ثم وعندهم قاصرات الطرف عين، نساؤهم كل منها قاصر طرفها على زوجها عين عيناء كأنهن بيض مكنون، أي أنهن في خدورهن في قصورهن في خيامهن لا يبرحن إلى خارج هذه القصور، بل كأنهن بيض مكنون مثل البيض، يعني بيض الطائر الذي يحفظ في عشه لا يعرض لإخراج، وإنما هو مكنون محفوظ فيه. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون، أهل الجنة، قال قائل منهم يقول لإخوانه: إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين، أي بالبعث والنشور، أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون. هذا كلام قرينه، هذا من الشياطين الذي يريد أن يزله وأن يكفره بالله تبارك وتعالى. قال أي لإخوانه: هل أنتم مطلعون؟ طلع هذا المؤمن من مكانه في الجنة إلى النار رأى قرينه في سواء الجحيم قال: تالله إن كدت لتردي. يعني لم يكن بيني وبين الكفر بالله تبارك وتعالى إلا مقاربة صغيرة، فترة يسيرة، ولولا نعمة ربي في أن ثبتني على الإيمان واليقين لكنت من المحضرين، أي في العذاب معك. ثم يقول لإخواني: أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. ثم عقب الله تبارك وتعالى على هذا فقال: إن هذا لهو الفوز العظيم. إن هذا الذي فيه أهل الجنة في خمرهم ونسائهم ومتعهم وأصدقائهم وحديثهم وما هم فيه مما أكرمهم الله تبارك وتعالى به ونجاهم من النار، هذا هو الفوز العظيم، لا فوز أعظم من هذا. لمثل هذا فليعمل العاملون. هذا المقام وهذا النعيم، هذا لمثله فليعمل العاملون. يعني إذا أراد أن يعمل العاملون لشيء فليعملوا لهذا النعيم ليصلوا إلى أمر كهذا، ولا يوجد شيء مثله إلا هو هذا النعيم الذي يجب أن يعمل له العاملون. لمثل هذا فليعمل العاملون. ثم قال جل وعلا: أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم. أذلك المشار إليه هذا نعيم أهل الجنة خير نزلا
ضيافة وإعداد لاستقبال هؤلاء المؤمنين، أم شجرة الزقوم التي تعد وتستقبل نزل لأهل الجحيم عياذا بالله؟ ثم وصف الله تبارك وتعالى هذه الشجرة فقال إنا جعلناها فتنة للظالمين. فتنة لها عندما يعني تظهر ثمارها فإنهم ينطلقون إليها من الجوع الذي يشعرون به في بطونهم ليأكلوا منها. إنها شجرة تخرج في إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة الزقوم شجرة تخرج في أصل الجحيم، وحسبك بهذا خبثا أن سوء المنبت، فإنها تنبت في أصل النار، وأصل النار هو أشدها حرارة وأعظمها، فغذاؤها ونموها من أصل النار، فكيف تكون ثمارها؟ إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين. خبث الأصل وكذلك خبث الثمرة، فشكلا كذلك، فشكلا وموضوعا من أشر الشرور. طلعها ثمارها وشكلها من خارجها كأنه رؤوس الشياطين، فإنهم أي هؤلاء المعذبين لآكلون منها فمالئون منها البطون. يعني أنها مع أنها من الغصص الشديدة إلا أنهم يملؤون البطون منها. وقد قال صلى الله عليه وسلم واصفا يعني الزقوم فقال يا عباد الله اتقوا الله، فلو أن قطرة من الزقوم، قطرة واحدة من عصارة ثمار هذه الشجرة قطرت على أهل الدنيا، قطرت على الدنيا لأفسدت على الناس معايشهم. كانت تفسد معيشة يعني الناس كلها، لا تصلح الأرض كلها، لا يمكن أن تقام فيها حياة بقطرة واحدة من الزقوم. ثم يقول النبي صلى الله عليه وسلم فكيف بمن هي طعامه وشرابه، فكيف بمن هي طعامه وشرابه أن يكون طعامه وشرابه من هذا الزقوم صرفا، وقطرة واحدة تفسد على أهل الدنيا كلها معيشهم. قال جل وعلا فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم. يعني لا يكفي هذا في عذابهم، وإنما يأتيهم عذاب آخر من جنس آخر وهو الشراب. يشربون على هذا تغلي فيريدون أن يطفئونه فلا يطفئونه إلا بما وصل حده في الحرارة. شوب يشيبونه، يعني شبت اللبن يعني خلطته شبت اللبن بماء، يعني اللبن حتى تطلع عليه ماء، فهذا الزقوم يخلط عليه ويشرب عليه ليخلطه بهذا الماء الحار سبحانه وتعالى. ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم من ماء حار. وقد أخبر الله تبارك وتعالى بأن هذا الحميم الحار أنه ماء كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم، يعني يبقى يعذب بهذا ثم يهرب من هذا الذي أصبح يغلي في بطنه من الزقوم والحميم ليهرب إلى إلى النار مرة ثانية، ثم يهرب إلى النار، ثم يشعر بالجوع الشديد وبالعطش الشديد فلا يجد إلا الزقوم الذي يأكل منه، كما قال تبارك وتعالى فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم. وقال سبحانه وتعالى ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم، فشاربون عليه على الزقوم من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين. هذا نزلهم، هذه ضيافتهم، هذه الضيافة التي تقدم لهم، وهذا هو المكان الذي ينزلون فيه ويكرمون فيه بهذا الإكرام الذي ليس بعده إهانة. ويقال لهذا المشؤوم الذي يكون في النار على هذا النحو، المجرم الذي يكون فيها الديت، ذق إنك أنت العزيز الكريم. ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم، فيبقى بين يطوف بين هذا وهذا عذاب بعضه أشر وأشد من بعض، كما قال تبارك وتعالى هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن.
يطوفون بينها. الطواف اللي هو السعي هنا، يركض إلى هذه ويركض إلى هذه ويركض إلى هذه ويركض إلى هذه، ويفر من الزقوم إلى النار، ومن النار إلى الزقوم، ومن الزقوم إلى الحميم، وهكذا يظل يعني راكضا من عذاب إلى عذاب، عياذا بالله سبحانه وتعالى من شر ذلك ومن أن نكون من أهل ذلك. ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم. قال جل وعلا: إنهم ألفوا آباءهم ضالين. وكأنك قائلا يقول: لما كان يعني هذا العذاب الشديد لهؤلاء؟ قال جل وعلا: إنهم ألفوا آباءهم ضالين. إنهم هؤلاء المجرمين ألفوا، وجدوا آباءهم ضالين، أهل شرك وكفر، فهم على آثارهم يهرعون. فهم هؤلاء على آثارهم، على آثار آبائهم الضالين يهرعون، يعني يسرعون في الضلالة ويسيرون على نهجهم كما سار آبائهم على الضلالة، دون أن يترووا ودون أن ينظروا في هذا الأمر الذي هم عليه. بل قال جل وعلا: ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين، وكان ما كان من شأن الله تبارك وتعالى أن عاقبهم في هذه الدنيا وأزالهم عنها، ولكنهم لم يتعظوا بمصارع هؤلاء الغابرين. ولقد أرسلنا فيهم منذرين. يؤكد الله تبارك وتعالى أنه أرسل في الأولين الذين قبلهم منذرين ينذرونهم هذه العقوبة، لكن جاء الأبناء وساروا بعد ذلك على سير الآباء، أو جاءت الأجيال التالية وسارت على مسيرة يعني الأجيال التي سبقوها، دون أن يرعوا، دون أن يتعظوا، ودون أن ينظروا في أدلة الرسل قبلهم وفيما صنعه الله تبارك وتعالى في آبائهم. لم يرعوا لهذا، وإنما أصروا على الضلالة واتخذوها مع يعني ما بين الله تبارك وتعالى لهم من المثلات التي سبقتهم. ولقد أرسلنا فيهم منذرين، رسل ينذرونهم يخوفونهم عقوبة الرب تبارك وتعالى. قال جل وعلا: فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. انظر نظر اعتبار واتعاظ بكيف كان عاقبة، اللي هو النهاية للمنذرين الذين أنذرهم الله تبارك وتعالى عن يعني على هؤلاء الرسل. ثم قال جل وعلا: إلا عباد الله المخلصين. إلا عباد الله المخلصين في تلك الأمم، فإن الله تبارك وتعالى يعني قد أنجاها من العذاب في الدنيا، ويعني ردها سبحانه وتعالى إلى رحمته في الآخرة. ثم شرع الله تبارك وتعالى يبين طائفة من هذه الأمم، بدءا بنوح عليه السلام، فقال جل وعلا: ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. ولقد بالتأكيد نادانا، نادى الرب تبارك وتعالى، نادى الله تبارك وتعالى نوح، فلنعم المجيبون. نادى الله تبارك وتعالى لما قال لله تبارك وتعالى: إني مغلوب فانتصر. وقال: رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا، وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. ثم لما قالوا له لئن لم تنتهي يا نوح لتكونن من المرجومين وتوعدوه بالقتل على هذا النحو وبلغ الأمر ما بلغ. عند ذلك قال رب إني مغلوب فانتصر، أنا غلبت فانتصر، انتصر لي، انتصر لدينك، انتصر
يعني لرسولك الذي أرسلته إلى هؤلاء الناس، وهؤلاء الناس خلاص أوقفوني عند الحد وقالوا لي لئن لم تنتهي يا نوح لتكونن من المرجومين. ولقد نادانا نوح، قال جل وعلا فلنعم المجيبون، أجبناه، ونعم من يجيب الله سبحانه وتعالى. فلنعم المجيبون أننا أجبناه، وفي التو واللحظة كما يعني طلب منه نوح عليه السلام، وقد بشره الله تبارك وتعالى وقال له أولا إنه لا يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون واصنع الفلك بأعيننا وحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن. قال جل وعلا وما آمن معه إلا قليل. قال جل وعلا ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. نجيناه نوح عليه السلام وأهله يعني من المؤمنين، أهله من يعني من نسبه، وأهله كذلك أهله من أهل الإيمان، كما قال الله تبارك وتعالى واحمل فيها من كل الزوجين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. من الكرب العظيم، الكرب الهم والغم العظيم، وذلك بأنه كان يعني غلبة الكفار عليه وتهديدهم له واستهزاؤهم به، فقد عاش معهم في كرب عظيم من يعني من التهديد ومن الوعيد ومن إغلاق يعني باب الدعوة عليه نهائيا، ومن يعني استمرار قومه على الكفر وعلى العناد. ونجيناه وأهله من الكرب العظيم وجعلنا ذريته هم الباقي. انظر فضل الله تبارك وتعالى عليه أن نجاه ونجى أهله وخلصهم الله تبارك وتعالى من هذا الكرب الذي كانوا فيه. ثم إن الله تبارك وتعالى جعل ذريته هم الباقين، من تناسل من ذريته، وهم سام وحام ويافث أولاده الثلاثة، هم الذين بعد ذلك تناسلوا في الأرض، وجعل الله تبارك وتعالى يعني كل الذرية بعد ذلك من يعني نسل نوح عليه السلام. ولذلك كل الموجودين الآن يرجعون في النهاية إلى نوح، ولذلك يسمى آدم الثاني. فآدم تناسل منه يعني هذا النسل، ثم قطع الله تبارك وتعالى هذا النسل إلا من نوح عليه السلام الذي أصبح له 3 أولاد، ثم تناسلت الشعوب كلها بعد ذلك من نسل نوح عليه السلام. وجعلنا ذريته هم الباقين أي في الأرض، وتركنا عليه في الآخرين سلام على نوح في العالمين. تركنا على نوح في الآخرين في الأمم الأخرى التي جاءت إلى يومنا هذا سلام على نوح في العالمين. لا يذكر نوح إلا ويسلم عليه من كل أهل الإيمان في كل هذه الأمم التي جاءت بعدها تسلم عليه، فهو رسول الله. يقول نوح رسول الله نبي الله أول رسول إلى أهل الأرض يعني ثم يصلون ويسلمون عليه السلام. سلام على نوح في العالمين في الأمم كلها التي جاءت بعد ذلك. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنا كذلك كهذا الجزاء نجزي المحسنين. فنوح كان من المحسنين، دعا إلى الله تبارك وتعالى، آمن بالله تبارك وتعالى. انظر كيف كافأه الله تبارك وتعالى في الدنيا وكافأه في الآخرة. إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين. إنه أي نوح عليه السلام من عبادنا المؤمنين. وهذا تشريف لمسمى الإيمان الذي دخل فيه نوح، الذي أدخله الله تبارك وتعالى في هذا المسمى من عبادنا المؤمنين بالله تبارك وتعالى، علما أن هذا المسمى يدخل فيه كل من آمن بالله تبارك وتعالى. وهذا تشريف أن يكون كل عبد مؤمن يعني داخل في المسمى الذي يدخل فيه المرسلون والأنبياء أجمعون، فكلهم مؤمنين بالله تبارك وتعالى. إنه من عبادنا المؤمنين. ثم قال جل وعلا ثم أغرقنا الآخرون غير نوح وغير أهل الإيمان أغرقهم الله تبارك وتعالى. فهذا كانت عقوبة الله تبارك وتعالى لهم في الدنيا. فانظر هذه سلسلة من هذه القصة الطويلة، قصة الرسالات. هذه حلقة من هذه الحلقات، نفس الأمر
وهذه تسير بنفس السنن. رسول الله تبارك وتعالى يدعو إلى الله تبارك وتعالى، يؤذى بصنوف الأذى، ثم يكون الله تبارك وتعالى يجعل العاقبة له والذين آمنوا معه، ثم يهلك الله تبارك وتعالى الظالمين. وهذه سنة الله تبارك وتعالى الجاري. فالله تبارك وتعالى قال: إلا عباد الله المخلصين، وذكر الله تبارك وتعالى هؤلاء عباد الله المخلصين. انظر صنيع الله تبارك وتعالى بهم. ثم أغرقنا الآخرين من سوى نوح عليه السلام وسوى الذين آمنوا من أهله. ثم شرع الله تبارك وتعالى في بيان حلقة أخرى من حلقات وسلسلة الرسالات. قال جل وعلا: وإن من شيعته لإبراهيم. تأكيد من الله تبارك وتعالى من شيعته، يعني من جماعته، من جماعة أهل الإيمان، إبراهيم عليه السلام. فإنه على دربه وعلى طريقه، على نفس الدرب، على نفس الطريق، على نفس الملة، رسول الله تبارك وتعالى داعٍ إلى الله تبارك وتعالى، إبراهيم أبو الأنبياء صلوات الله وسلامه عليه. قال جل وعلا: إذ جاء ربه بقلب سليم. مدح الله تبارك وتعالى إبراهيم هنا بأنه جاء ربه بقلب سليم، سليم من كل آفة. السلامة هي البعد من كل الآفات، وآفات القلوب آفات عظيمة. الشرك بالله تبارك وتعالى أعظمها، والكفر بالله تبارك وتعالى، والشك وما في يتبع هذا الشك من الشبه وديت. كذلك الميل عن الحق، كذلك سلامته كذلك من أن يعصى أمر الله تبارك وتعالى، فقد كان مطيعا لأوامر الله تبارك وتعالى. كل أمر أمره الله تبارك وتعالى به قد أطاع، وإن كان هذه أوامر شديدة يراد بها مطلق التعبد، وفيها أمر عظيم كما أمره الله تبارك وتعالى بذبح ابنه، فنفذ أمر الله تبارك وتعالى وأسلم لله جل وعلا ولم يتوقف ولم يتلكى. قال: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال: يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. قال جل وعلا: فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا. كل الأوامر التي أمره الله تبارك وتعالى بها وفاها، ومدحه الله تبارك وتعالى في هذه التوفية، فقال: وإبراهيم الذي وفاها. وقال: إذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال: إني جاعلك للناس إماما. قال: ومن ذريتي. فإبراهيم عليه السلام جاء ربه بقلب سليم، سليم من كل آفة، سليم من كل آفة. لا آفة في هذا القلب من كل آفات القلوب، وإنما كان سليما في تصوره، في إيمانه، في طاعته لله تبارك وتعالى، في إسلامه له. إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون، اذكر إذ قال لأبيه وقومه سائلا لهم ماذا تعبدون، ما الذي تعبدونه؟ أئفكا آلهة دون الله تريدون، أئفكا كذبا، آلهة تجعلون لكم آلهة دون الله غير الله، تريدون إلها لكم غير الله، والحال أن الله تبارك وتعالى هو الإله وحده سبحانه وتعالى الذي لا إله إلا هو، فلا يستحق الألوهة إلا هو، لا يستحق أن يكون مألوها معبودا إلا هو، لأنه هو الخالق وحده، هو الرازق وحده، هو الذي يحيي، هو الذي يميت، هو الذي بيده الأمر كله. ولذلك قال لقومه: أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. فهذا هو الذي يستحق أن يعبد، الإله وحده سبحانه وتعالى. فيقول إبراهيم لقومه: أئفكا كذبا آلهة دون الله تريدون أن تعبدوا آلهة دون الله، والحال أنه ليس هناك إله مع الله تبارك وتعالى. فما ظنكم برب العالمين؟ ما ظنكم برب العالمين فيما يصنعه لكم وما يصنعه بكم أن تعبدوا إلها غيره، والحال أنه لا إله إلا هو سبحانه وتعالى. وكذلك ما ظنكم برب العالمين ألا تعبدوه وحده جل وعلا، فهو رب العالمين، رب كل هذه العوالم، كل هذا الخلق، كل ما سوى الله عالم. فكل هذا الخلق الله تبارك وتعالى ربه، لا رب للعوالم وللعالمين سواه سبحانه وتعالى.
فما ظنكم برب العالمين، يعني ألا تعبدوه وحده لا شريك له. وكذلك ما ظنكم برب العالمين إذا أشركتم وذهبتم إلى هذا الشرك الذي الذي هو فرية وكذب منكم. فما ظنكم برب العالمين أن يصنع بكم. قال جل وعلا: فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم. نظر نظرة في النجوم، وقد كان قومه ممن يعبد هذه النجوم ويرى أنها هي التي تصنع مقادير الناس على ظهر هذه الأرض. فقال إني سقيم. عندما كانوا في يوم من أيام عبادتهم خرج معهم، ثم وضع في نفسه كيف يحطم أصنامهم، فقال إني سقيم، أي ليتركوه في بيت أصنامهم. السقيم مريض. قال جل وعلا: فتولوا عنه مدبرين. تولوا عنه، تركوه عند أصنامهم مدبرين، تاركين له وفي بيت أصنامهم، لعله يعني ينظرون أنه يعني بقاؤه أو مبيته عند الأصنام يعني يشفيه من مرضه على ما كانوا يعتقدونه. فتولوا عنه مدبرين. قال جل وعلا: فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون. يعني لما انفرد بأصنامهم، وطبعا أصنامهم في بيت أصنامهم ويغلق عليها وتصان وتحفظ، فراغ إلى آلهتهم. الروغان هو الإسراع في مراوغة وخفية إليهم. فقال، أي مستهزئا بهذه الأصنام: ألا تأكلون؟ يعني هلا إذا قدمت لكم طعاما أكلتموه ألا تأكلون؟ ما لكم لا تنطقون؟ ما لكم لا تنطقون؟ أصنام من حجارة وأوثان وضعوها في مكان الصدارة ليعبدوها، ما لكم لا تنطقون؟ يقول كل هذا استهزاء بهم وسخرية بهم. قال جل وعلا: فراغ عليهم ضربا باليمين. راغ عليهم يعني أنه جال فيهم ضربا باليمين، ضربا بيمينه بالفأس التي معه بيمينه، يضربها أي بقوة وبشدة. والمعنى أنه حطمها ثم ذهب وشنق يعني صنمهم الأكبر بالفأس التي حطم بها هذه الأصنام. قال جل وعلا: فأقبلوا إليه يزفون. يعني أن قومه وقفوا بعد ذلك على هذه عندهم الجريمة المنكرة والحدث الأكبر، فأقبلوا إليه يزفون، يسرعون، وتأتي يعني جماعة منهم إثر جماعة لما سمعوا بنبأ هذا النبأ العظيم. هناك من حطم آلهتهم وحطم أصنامهم. فلما أتوا إليه يعني بحرقتهم وبغيظهم وبجماعتهم، جماعة إثر جماعة، قال لهم: أتعبدون ما تنحتون؟ سؤال يراد به يعني الإنكار عليهم وتحقيرهم. أتعبدون ما تنحتون؟ إله تصنعه أنت بيدك، تنحته من الحجر أو من غيره، تنحته أنت. والنحت هو التصوير ويعني الحفر لإبراز الصورة. قال: أتعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون. يعني تنسون الله سبحانه وتعالى الذي خلقكم، وكذلك خلق ما تعملون. كل الذي تعملونه هذا الله خالقه، فالله هو خالق أفعال العباد. وكذلك المادة هذه التي أنتم تصنعون منها يعني هذه الأصنام، حجر أو خشب أو غير ذلك، إنما هو الله خالقها سبحانه وتعالى. فكيف أنشأتم منها إلها تعبدونه وتقدمون له أشرف الأعمال وهي العبادة؟ والله خلقكم وما تعملون. فعند ذلك لم يراجعوا يعني عقولهم ولم يدركوها، وإنما قالوا: ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم. قال جل وعلا: فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. ونعود إن شاء الله إلى يعني تتمة هذه الآيات في الحلقة الآتية. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب
أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.